صباطهم وجزماتهم، عم قلها رحلة سعيدة رح تكون. ماما، ماما. شو ماما؟ ماما، قصي قصي. ليكني ورجيتهم قصي هون قاعد عم يفتح، لبستهم باطهم وجزماتهم، عم قلها رحلة سعيدة رح تكون. ماما، ماما. شو ماما؟ ماما، قصي قصي. ليكني ورجيتهم قصي هون قاعد عم يفتح تمه ويسكره مبسوط. طالعين هلا. صحيح أنا في ثلج؟ لا، ما في. ما في ثلج؟ قالوا أنا شو كنت قاعدة عم خطط، بدي دعبل مروان بثلجة. وصلنا قطعنا مضايا وهلا طالعين على بقين، مو ميمو؟ نشرب ميلا وسيلة من النبع بقين. بدي شرب ملوشي وسلسولي من نبع بقين. من نبع بقين. شو رأيك تشربي؟ جايبين معنا كاسات ليكم مشان نشربهم. وهلا بنعبي هاي القنينة كمان. وعم نفكر هلا على راس السنة نشتري كمان شو؟ صواريخ وفتاش. نبلش. والله بدها لازم. رنا عندك بس. عندك بالضبط مشان نشعل، مشان هيك يعني نكون شغلة شغلة. نعم ماما. راحت الحريقة. لا يا جماعة، ميلا حرقت اصبعتها، حكى لكم، حكيت لهم الصبح، حرقت اصبعتها وانتفخت، صار فيها هيك مثل الطابة. بلا اصبعت رجلها، فجبنا لها هلا دواء. عم تقلي راح الحريق. عم بقول لها انا اني حريق. ها ليك هون ببيعوا كمان، كله هون ببيع كأنه فتاش. سلامتك يا عمري. هلا بما انه راس السنة فهون كلياته بيكون حاطط صواريخ وفتاش وشغلات كثيرة. تعالوا اورجيكم معنا هون. هاي بقين. هاي هاي بقين؟ هاي بقين. صح مزبوط. هلا هون النبعة تحت مزبوط. شوف هدول. فواكه، خضرة وفواكه. وموالح كان. صحيح ميمو، انت شلون شفتها انه؟ ايه شفتها. ليك هاي المي جايين هلا نشرب. نشرب مية بقين. هلا هي بتضل هي عم تنزل، ما بتوقف؟ لا ما بتوقف. عن جد سبحان الله. يلا انزلوا نشوف. يلا انزل. لا جايز، وصلنا لكم على نبع، هذا نبع بقين، هذا نبع صاير بفوق بالجبل. شايفين الجبال؟ هي كلها جبال هيك فوق ورانا. نشرب مي، نشرب ميلا وسيلة مي. هاتي لنشوف، اعطينا رايك بمية بقين الطيبة. شي طيب ها؟ شربي لي سلسولة، شربي لي سلسولة، سيلا سيلا انت لازم تذوقيها. يلا. يا الله عن جد. سيلا اشرب. بدك تشرب حبيبي؟ شو؟ يلا حاضر. لا ما في قصي، شربي ب 10000. لا هذا توت. طيبة؟ صحة وهنا. يلا يا عيني، شو كنت متمني، شو كنت متمني عن جد اجي لهون بس مشان شرب ميلا وسيلا من مية بقين. خلوني اعيش هاي التجربة الحلوة. طيبة؟ عجبتك؟ هات 10000. لا. شربناكم مية بقين. هلا انا بورجيك. هلا حروح. شايفين على هذا المكان كلياته، هذا مكان يعتبر سياحي نوعا ما. بيجوا العالم شايفين بيعبوا بيدونات مي هيك صاير بالجبال. شايفين الجبال فوق كثير عالي، يعني ضلينا تقريبا شي ساعة عم نطلع من الشام حتى نوصل لهذا المكان. طيب نروح نشوف صواريخ. يلا تعالوا نشوف صواريخ، تعالوا ننزل نشوف صواريخ. شايفين العالم هون بتبيع بيدونات وما بيدونات والقصص هي مشان يجوا العالم يعبوا كلها. في من هونيك بيعبوا وفي من هون يعبوا. بابا تعال شوف، تعال شوف. شو بدي شوف؟ لا ما فينا ننزل لتحت، ما فينا. ايه في مدري شو تحت. ولي ولي. تعالوا ارجعوا لورا. يلا. في قلة مروان هنيك بتنزل بالصيف بنزول. ايه تحت كلها بمي كمان بيعبوا فيها. والله في مي تحت كمان؟ وين يعني قصدك ننزل لتحت؟ لتحت بس بدك تنزلي نزلة، ما بدك ولا. ايه تمام فهمت عليك. يلا اطلعوا. هاي المشاوير اكثريتها ما بدها اولاد، خلص حنتركهم عن هاي ونرجع. يلا اطلعوا. وين طالع معنا انت؟ 10000. لا. 10000، ما بتعطيني 10000 ما بطلعك. خلص بقى، يلا خلص. حساس حساس، هذا من اخوه، لا من اخوه ده رغد. ما فتحتها. اي والله ما فتحت السيارة، ضيقة شوي لافتحها. لا هلا بدنا ننزلكم على شو بسموها، على مضايا. مضايا هونيك في شو اسمه، في فتيش وما فتيش. هلا حنطلع نشوفهم من هون. بيقولوا كأنه التفاح هون طيب، تفاحهم بيقولوا طيب. والله مسكتها مسكتها مسكتها، كانت حتوقع. تفضل اذا بدك تاخذ لك. بقديش هاي؟ ايه 5000 حبيبي. 5000. هاي توم ما؟ هاي التوم حبيبي. وهي؟ هيدي ب5 وهي ب10. هدول صواريخ. ايوه بالالوان بالجو. بالالوان هي بالجو. الصواريخ. هدول صواريخ. وهي أيوة. بقديش؟ هي ب10 كليات. هاي ب10. طيب اعطينا وحده من هاي. تكرم عينك. الله يكرمك يا كم رب. وحده من هاي؟ اعطينا هاي. تاخذها كلها احلى. هاي بقديش كلها؟ كلها 120 100 لها.